السلام. وعليكم السلام. شنو هادشي؟ وعليكم السلام. وعليكم السلام. شكون هذيك اللي حداك اتبرزتنا؟ قول لها صاحبتي. قول لها تنوض تمشي دير لها شي حاجة اخرى، لا تبرزتك انا. قالت لك كتعجبها وكتحماق عليك. فين هي؟ اي كتحماق عليك. دخلنا عليك بالله. كل ليلة كتبقى تسمع تتفرج فيك. فين هي؟ اجي سلمى، اجي، كتحماق عليك. تعالي هنا، تعالي. اجي اجي. تعالي نسلموا عليك، الله يرضي عليك. اجي سلم عليك، اجي، ما تحشميش. oui. اجي. فرجي فيك. كتحماق. كتكبس لي يوميا. كتفرج فيك يوميا. يلا مدوشه. ما شاء الله، ما شاء الله. الله عليك. الله يحفظك، الله يكبر بك، شكرا بزاف. راه كنحشم، المهم شكرا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. صاحبتك هذه ما شاء الله. قولي لي، سماك الله انت؟ نور. نعم. سميتي نور، عندي 20 عام. نور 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 نور، 20 عام، مرحبا نور، 20 عام، فين ساكنة نور؟ دابا انا في كازا ولكن انا بنت فاس. دابا انت عند صاحبتك؟ جيت انا وصاحبتي لكازا باش نسكنوا في كازا. غتحولوا؟ تحولنا صافي. هادي خديتوا l'appartement وكلشي؟ اه. مزيان مزيان، غتقراو تم ولا ديروا؟ لا، خدمه. خدمه، مزيان مزيان، موظفات؟ لا، انا كوافوره وهي infirmière. تبارك الله تبارك الله. هي فرمليه فاش؟ في القطاع الخاص ولا في ال privé ولا في فاش انت فرمليه؟ ما عارفه صاحبي. يتسوانيو. ها؟ يتسوانيو. شنو هي؟ بلا ما الا قلت لك فهمتها نكذب عليك. مساعده. مساعده. مساعدة ديال الطبيب. مساعدة ديال الممرضة ولا ياك؟ كضرب الشوك. كضرب الشوك. كدير دوك البرا. اه. كدوك البرا. اه، ماشي حدايا. واخا واخا، نور 20 عام، شنو الخدمة ديالك قلتي انت؟ اش كديري؟ كوافوره. كوافوره كوافوره، وانت كتعاود تهضر علاش؟ ما عرفتش. انت فايته مزوجه؟ لا. عزبه؟ اه. عزبه؟ اه. اش ديري الشرط الله يرحمك. مشكل بال. صافي. قلت لك انت عمرك ما تزوجتي، باقا عزبه؟ اه. واخا، اش كدير؟ انت مبليه شوية؟ لا لا لا. شيشة، الشراب، كارو؟ لا لا، حتى حاجه. والو؟ لا لا. الجوانات؟ لا ويلي. حتى حاجه؟ والو. zéro بليه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ صراحة كنصلي وكنقطع، يا رب تسمح لي. كتصلي وتقطعي، واخا واخا واخا. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به شحال خاص يكون في عمره ما بينه وبين؟ من 25. 40. لا ماشي. 40. سكتي انتيا. من 25 ل 33. من 25. هاد صاحبتك مزوجه؟ لا، بحالي بحالها، حتى هي غنطلعها معاك. طلعها معايا فين؟ والله. الله يودي، مرحبا بك، على الراس والعين. واخا واخا، وانت شنو مش المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ physiquement. Physiquement. صراحة يكون غير ولد الناس ويكون خدام ومستقر ماديا ويكون يكون؟ يكون ولد الناس ومستقر ماديا وخدام وتاكل على راسو، عنده دارو. يكون كاري ولا شاري؟ لا، يكون شارع. يكون شاري، بلاش من الكرا. دابا انت صاحبتك اللي كتقريك ولا انت اللي كتقري؟ لا لا. راه انت خصك تكون عندك الشخصيه، تكون كاريزما ديالك، تكون الشخصية ديالك، تكون كلامك. ما هي خليها تبغي دير ودير ديالها. دابا ديري ديالك، كل يدير ديالو. صافي. اشنو انت باغا، الكرا ولا الشرا؟ لا، يكون شاري، مستقر ماديا، مش موقف. يكون ما كانش شاري، ما شنو، ما يتزوج؟ المهم يكون قاد براسو، صافي. ما عندكش مشكل يكون قاد براسو؟ اه، ما عنديش مشكل. واخا، وكيفاش المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ يكون طويل. طويل. وزوين، صافي. طويل وزوين، اخا، ما كاين باس، ما كاين باس. واخا، شكون اللي مهتم بها؟ يكون يكتب لي مهتم، نطلعو. يلا، اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. طبعا اللي غيطلع اللي مهتم. انا اللي مهتم بها. اتفضل استاذ. قمر قمر زول. تمنا خير. براش. شحال قلتي خصو يكون في عمره؟ 25، 32. مهتم، 25، 32. طلع اخويا. السلام عليكم. دير خوجك. اسمح لي واحد الدقيقة نشعل الضوء. شحال في عمرك انت؟ عندي 26. مزيان، دير وجهك. سلام. اش عندك شي زرق؟ انا نطفي الضوء. شعل الابيض، شعل الابيض، شعل الضوء ديال الحلال. شعل الضوء ديال الحلال هاكاك، طفي الحرام. مسح الكاميرا، مسح الكاميرا، مسح الكاميرا. قول لي اسمك الله. سميتي يونس. يونس، شحال في عمرك؟ 26. 26 عام. اش تدير في الحياة يا يونس؟ حلاق. حلاق. قول لي، شاري ولا كاري؟ لا، ساكن في دارنا مع والدي. انت مازال في داركم، ما شاريش لا دار، ما كاريش، ما تكريش؟ لا، ما كاينش. ما كاين. يعني ناوي تسكن المراة مع داركم ولا؟ ان شاء الله. ان شاء الله، باذن الله يسخر. واخا، عندك بيتك تما، عندك appartement ديالك ولا شنو؟ الدار عندنا كبيرة ديال الوالدين، انا والوالده. يعني الدار عندك تسكنوا في نفس l'appartement؟ اه. صافي، مزيان مزيان، الله يسخر. وقول لي انت السيدة ناوي مع المعقول؟ ناوي المعقول، ما كانش ناوي المعقول. يلا هضر معاه، تفضل. لا لا لا، انا ما بغيتش مع دارهم. باغا تسكني بوحدك؟ اه، ما احسن ما يبقى عزيز يبقى. وداكشي يجيب الوقت. لا، ما يمكنش، الا بقاو يشوفوك كل نهار ما تبقاش ديك المعزه والاحترام، ما نقدرش. انت دابا ما تقدرش تخرج في تكري راسك؟ ها؟ ما عنديش مشكل انا نكري، ولكن ضروري الوالدين غدير لهم خاطرهم كيقول لك، فهمتي ولا لا؟ فاش دير لهم خاطرهم؟ عندي واحد والوالدة عندي كتقول لك تزوج عندي هنا، كاينه بوحدها هي في الدار. الوالد راك عارف كيبقى خدام، راه كاينه انا وياها وخوها دري الصغير. ايوا هضر معاه، هضر معاه، الله يسخر، الله يسخر. كيف اختي؟ لا خويا، ما نقدرش، هادشي اللي باغي انت انا ما اسمح لي، والله انت والله باين ظريف ولد الناس، ولكن ما نقدرش. والله يسهل عليك ستي يا اختي، شنو نقول لك؟ شكرا. ما بغيتيش ولا؟ علاش زعما ما فهمتش؟ ما نسكنش مع دارهم انا. ايوا دابا انت شوف، انا دار بوحدها ديال انت دابا انت امك شحال باغا تبقى تسكن معاهم؟ شهر؟ بما توقف على رجليك وصافي. شحال تقريبا باش توقف حتى على رجليك؟ ولا ما غتوصلش لديك العام، ما غتوصلش ليها. ايوا خويا مازال انت ما تقدرش تتزوج، انت مازال ما قادرش في راسك. قادر على الزواج انا اختي، ماشي علاش ما نقدرش على الزواج؟ لا انت مازال ما قادش انك تتزوج. لا انت اللي ما باغاش تزوجي، انت اللي ما باغاش تزوجي كيبان ليا. خويا انا ما نقدرش نبقى في فيلا وباغا طوموبيل، انت باغا تعيشي واحد الحياة اكبر منك. انت والدينا حنا كيفاش عاشوا؟ لا ما كبرتش مني، انا عايشه داك الحياة، علاش تبغى مني؟ انا في مستوى راجل مستوى اكثر مني. قلبي شي واحد يكون كبر منك في مستوى كبر منك. ولكن شوفي هو تبارك الله انسان ولد الناس، معقول، ظريف. بغيتي نكذب عليك نجي من الاول نكذب عليك؟ هو ما كذبش عليك، جاك نيشان زعما. بالعكس، انسان يدير، يتوكل على الله، فهمتي؟ هو راه بان لي معقول. الله يسهل عليه. انت ما تقديش تصبري معاه واحد العام ولا سميتو عليه؟ لا ما نقدرش، لا ما نقدرش. واش دابا انا علاش غنتزوج باش نزيد نتعذب في حياتي؟ انا خصني نتزوج باش نرتاح ونتهنى. من راجل من يبغي يتزوج خاصو يكون كامل الواجب موجود عاد يمشي يتزوج، ما يمشيش يتزوج ويعذب معاه بنت الناس في دارهم. الصراحة اي بنت غتطلع هنا تقول لك نفس الهضرة، يعني الصراحة كاينين بنات الناس، والله كاينين بنات الناس. انا بنت الناس وهادشي اللي ما عجبنيش الصراحة، ما نكذبش عليك. انا اللي جات شي بنت الناس غنهز على راسي وعيني غنتهلا. والله انت باينة ظريف ونسهل عليك واي حاجة، ولكن انا ما نقدرش. الله يجيب لك ما احسن. امين، شكرا، الله يسهل عليك. الله يسهل عليك اخويا العزيز، الله يسهل عليك. امين يا ربي يسهل. الله يعاونك. انا تيبان ليا من حقها، انت والله نكونوا واضحين، من حقها انها تقبل ومن حقها انها ترفض، باش نكونوا واضحين، باش ما نبقاوش نلعبوا في هذيك العاطفة الخاويه. العاطفة الخاويه ما عندناش طليق، كنهضروا حنا في الواقع كما قالت هي. اي بنت دابا امها كتقريها كتقول لها وياك تمشي مع شي واحد يسكنك مع والدي، وياك ما يكونش لاباس عليه، وياك يكون، هذا راه واقع، بلا ما تبقاو تدخلوا فيها العاطفة وديك الهضرة الزايدة. هذا هو الواقع ديالنا اليوم. ما كاينش شي ام اليوم ما شاداش بنتها وما ملقحاهاش، دايرة لها التلقيح من هذه القضية هذه، كتقريها في الصباح وفي الليل في العشية. خصها راجل يكون